السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكترو السبتة. اليوم لدينا تلفاز هاير 42 بوصة. التلفاز نوع LCD. أصدقائي، التلفاز فيه مشكل الصوت، لا يوجد فيه صوت. نشغل التلفاز إن شاء الله ونرى. بسم الله. هو التلفاز شغال. أصدقائي، الصوت غير موجود. انظروا، هو الجهاز، الصوت في الجهاز. الآن نجرب في التلفاز. هو الأعلى، انظروا هنا، لا يوجد صوت إخوان. هذا هو المشكل في التلفاز. إن شاء الله سنفتح التلفاز ونحاول إصلاحه. إخوان، بعدما فتحنا التلفاز إن شاء الله سنقيس الفولتية. نبحث في فولتية 12 فولت، لأن التلفاز شغال. ستكون موجودة إن شاء الله فيها 5 فولت. سأقيس 12 فولت ونتبع مسارها إن شاء الله في الأي سي الصوت. شغل الملتيمتر. إخوان، هنا في هذا المكان هي 12 هنا مكتوبة واضحة. هنا 12 مكتوبة. نقيس إن شاء الله في 12 فولت، هل هي موجودة أم لا. نشغل التلفاز، عفوا، ننتظر حتى يقلع. والآن أقلع التلفاز. نعود قياس 12 فولت. بالفعل إخوان هي موجودة. إخوان، الآن سنقيس في أي سي الصوت، هل في 12 فولت أم لا. ولكن قبل قياس الفولتية سننزع التلفاز من الكهرباء ونقيس. نضع هنا مجس الملتيمتر ونبحث على المسار الذي يعطيه 12 فولت إلى الأي سي. الآن نزعنا التلفاز من الكهرباء، نحول إلى الصافرة ونضع هذا المقبس هنا في هذا المجس في 12 فولت. سأريكم الأي سي أو أي سي الصوت. إخوان، أي سي الصوت هو هنا. نقيس هنا بجانبه. هنا توجد مكتفة، غالبا نقيس هنا إن شاء الله في هذه المكتفة هنا. إخوان، هنا توجد صافرة. هذا مسار 12 فولت، لأن وجدت هنا مكتف. قست بجانب الأي سي. 12 فولت هنا. الآن نوصل التلفاز بالكهرباء مرة أخرى. بسم الله. ونحول الملتيمتر إلى الدي سي لقياس الفولتية، اللي هي بالفعل 12 فولت. قسنا هنا في هذه المقاومة، المقاومة الثانية هنا. انظر، 12 فولت إخوان. الأي سي مغذي ب 12 فولت. نقيس هنا في هذا المكتف. 12 فولت موجودة. إخوان، عند تشغيل التلفاز
كما قلت لكم عند تشغيل التلفاز في السماعات تصدر صوت طقطقة، يعطي صوت ويختفي، ولكن صوت التلفاز لا يوجد. لا يوجد صوت. الصوت لا يوجد. كما قلنا قسنا هنا. إخوان، سنقيس عمل كنا نستعمله في القديم في المسجل وراديو المذياع. كنا نتحسس الصوت هل هو موجود في الاي سي ام لا، نسميه روم فلاج او انتفاخ في السماعات. نجرب الان. هنا السماعات. الان سنجرب هنا اخوان امام الاي سي. نبدأ بهذه المكثفات. سأعاود تشغيل التلفاز وننتظر. ننتظر حتى يشتغل التلفاز مرة أخرى يا إخوان. الآن اشتغلت. نستمع الصوت. هذا هو الصوت. هذا يعني أن الاي سي شغال إخوان، ليس فيه مشكل. الاي سي بدون تغيير الاي سي. إخوان، سنتبع هذه المسارات التي تعطي هذا الصوت إن شاء الله ونبحث. أول سأقيس بالملتيمتر. أول سأتبع المسار أين سيذهب، ثم نستعمل الملتيمتر. استمع للصوت إخوان في السماعات. هذا هو الصوت السماعي، يعطي هذا الصوت. إخوان، هنا مسار أو متجه هنا، متجه إلى هذا المكان. سأضع الملتيمتر إن شاء الله وأقيس من هنا إلى هنا لأجد أين متوجه هذا المسار. قلنا بالأول الصوت بعدما الآن نزعت التلفاز من الكهرباء إخوان. هذا هنا في هذه المقاومة هنا، ونقيس في هذا. هنا الصوت هنا. هنا أعطاني صوت إخوان. ستتبع هذا المسار إخوان. سأعيد من الأول. كما قلت لكم هو متجه هنا في هذا المكان. علينا إيجاد المسار
أولا. هاي هنا في هذه المقاومة الوسطى. سأقرب لكم هذا المكان. نعيد القياس كما قلت لكم في هذه المقاومة الوسطى. هذه المقاومة الوسطى. هنا جت الصافرة. الآن سنشغل التلفاز ونعود ونقيس بهذا الملقط كما عملنا في الاي سي. ننتظر حتى يشتغل التلفاز لنتأكد جيد. قلنا هذه المقاومة الوسطى. لبعض الصوت ولكن نقيس مجرد. انظروا. يعطي صوت ضعيف. إخوان سأقيس في هذه المنطقة، يقيس هذا الترانزستور إن شاء الله نتأكد منهم. نبعد الكاميرا قليلا. إخوان نقيس هذا الترانزستور إن شاء الله. أي الملتيمتر لا زالت في الصافرة والدايود. نبدأ هنا. بسم الله. وهنا هذا القياس أعطتنا على كلتا الجهتين. نقيس هذا، سأقيسهم من 4 ثم دونو سأنزعهم إن شاء الله لنتأكد منهم. هذا هو القياس، ولكن عند القلب لا يجب أن لا تعطينا قياس. نقيس هذه حتى هذه. انظروا كم أعطتنا إخوان. علينا نزع هذا الترانزستور من مكانه وقياسه. انظروا كنا قريب على الشورت. نقيس هنا في هذا. انظروا. اسمعوا هنا صافرة إخوان. هنا صافرة. هذه سأنزع. المهم سننزع الترانزستور ب4 إن شاء الله، لأن يوجد هنا 4 أنواع، 4 ترانزستور، 2 بي ان بي واثنان ان بي ان. إخوان هذه أعطتنا قياس عادي. نعاود القياس. لا، أنزع إن شاء الله الترانزستور من مكانهم. عفوا. أنزعهم إن شاء الله ونقيسهم. سأنزع الترانزستور الأول وجدنا فيه شورت، ونبدأ إن شاء الله. أول نقيس هذا الترانزستور إن شاء الله هو الأول. كان مركب هكذا، ووجدنا الشورت هنا في هذه الرجل وفي هذه الرجل.
انظروا تعطينا 0090. نقلب الكابلات. نعم بالفعل إخوان، هاد الترانزستور فيها مشكل. سنأخذ ترانزستور آخر إن شاء الله من بوردة أخرى ونقيسه. هذه فيها مشكل إخوان، هاد الترانزستور مضروبة. سنأخذ الأرقام لأن الرقم نقرب ونأخذ الرقم إن شاء الله. نضيف حتى هذه نتأكد منها من رقمها إن شاء الله. الآن سيظهر الرقم جيد إن شاء الله. هذا الرقم إخوان 1 AM، 1 AM. سنتأكد منه جيد إن شاء الله. انظر هاي 1 AM. نتأكد منها لأن يوجد هنا 4 ترانزستور بعد ما نظفناهم. انظروا هيا الثانية، هيا هنا. هي الثانية إخوان، وهي فيها 1 AM، وهاد 2 فيهم 2A. انظروا أي 2A. إخوان بعد ما تأكدنا من الأرقام الأولى فيها، نأخذ قلم آخر. الأولى فيها 1 AM، والثانية فيها 2A. فاثنان من هذا النوع، 2 من هذا النوع. كما قلت لكم قسنا هذا الترانزستور، فالترانزستور فيها خلل. إن شاء الله سأغيرهم ب4 ترانزستور بأحسن. وهذا الترانزستور هذا الAM سأخذه إن شاء الله من هذه البوردة هي، وهذه البوردة نأخذه إن شاء الله وأعود إليكم. ونقيس هذه الترانزستورات بعد أن نزعهم من هذه البوردة لجهاز استقبال. هنا أي أخرى سقطت هنا، 2 من الترانزستور. نقيس إن شاء الله ونتأكد منهم. هذا الترانزستور إخوان هذه 1 AM، هذه العليا. بسم الله. الآن تعطي قياسها. نقلب إن شاء الله. انظروا أعطتنا قياس الآن. إذن هذا الترانزستور إخوان 1 AM NPN، هذه NPN، وهذا رسمها. رقم 1 2 3 باس إيميتر كوليكتور إخوان. وهذا الترانزستور 1 AM هي NPN. إذا وجدنا هذه NPN فهذه 2A ستكون PNP.
بي ان بي، وسنقيسها إن شاء الله حتى هي. نقيس 2A حتى هي، نضع هذا الترانزستور جانبا ونقيس الأخرى وهي أن نقيسها. قلنا هاد واحد AM NPN NPN واثنان A PNP. عفوا، انظروا هاد 2A نضع السالب في الرجل رقم 1 الباص هنا هكذا، وإذا قلبنا لم تعطينا قياس. وأما الترانزستور الآخر واحد AM يقاس بالعكس. كما قلنا إخوان، هاد 2A هي PNP. نعيد القياس. تقاس بهاد في الرقم 1 الباز، نضع هاد السالب هو هنا حتى هذه، والأخرى سأريكم هنا تقاس بالموجب في الباص في الرقم 1. إخوان الآن سنركبهم إن شاء الله ونرى النتيجة إن شاء الله. سأنزع هذه الأولى هذه لأنها هي حتى هي واحد AM كما قلنا، مثل الأولى التي نزعنا. وننزع الترانزستورات المتبقيات. قليل من القصدير ليسهل علينا نزعها. تبقت لنا واحدة. وننظف مكانها، ننظف المكان.
ونركب هذا الترانزستور المتبقي الاثنان. إخوان، هذا المقاومة هذه ثبتها في مكانها. كانت نزعت اقتلعت من مكانها عندما نزعت هذا الترانزستور، فثبتها في مكانها يا إخوان. الآن انتهينا يا إخوان من هذا الترانزستور. الآن ننظف مكان هذا الترانزستور. الآن إن شاء الله نجرب التلفاز. نربط بالجهاز، جهاز استقبال إن شاء الله، ونجرب. نشغل التلفاز. بسم الله. الحمد لله إخوان، سمعتم الصوت؟ الحمد لله اشتغل الصوت عادي. إخوان، المشكل كما رأيتم كان في الترانزستور. في الأول شككت في أي سي الصوت، ولكن بعد فتح التلفاز قست الفولتية وجدتها موجودة في الاي سي، وعملت له تجربة بهذا الملقط. كنا نستعمل في مسجل الكاسيت والراديو، كنا نتحسس الصوت، نسميه الرونفلاج أو يسمى بنفخ في السماعات. تتبعت الحمد لله ووصلت إلى هذا المكان هنا، فوجدت هذا الترانزستور. وجدت هذه الأولى فيها شورت، وهذه الثانية وهذه يعطينا قياس مشكوك فيه. وقررت أن أغيرهم بأربعة ترانزستور هما لنزيل الشك. والحمد لله شغال عادي. إخوان، هذا الترانزستور فهو تأخذ الرقم وتكتبه في الحاسوب، ويعطيك داتا شيت له لتتعرف عليه أكثر. أي رقم وجدته اكتب الرقم لتتعرف عليه هل هو الترانزستور أم منظم الموسفيت. وهذا هو الترانزستور. إخوان سنجمع التلفاز إن شاء الله وأعود إليكم. إخوان، بعد ما جمعنا التلفاز ها هو نوصل الكهرباء إن شاء الله. بسم الله.
شغال عادي. هو ندور على وضع ميوت. اهو شغال عادي. Fil ne haber? Küçük şey ne haber? الصوت عادي. Fıkırım de ne yapayım? Ben gelek merak kırmamı. Ecel gidin dikari bakmayı. تمام رجال كدن بيجن تشتن مش اخوان سال الترانزستور وجدت واحدة فيها مشكل، ولكن أحببت أن أغير الترانزستور كلهم. Mırmır. Göldeki zor bu. شغال عادي. Müberse. اخوان إلى هنا نصل إلى النهاية، وإلى درس آخر إن شاء الله.